100,000 دينار. عرضنا اليوم عرض الضخامة الأقوى، Bad Ass Mass 7 كيلو وال Bad Ass Creatine، للحصول على الضخامة العضلية وزيادة الوزن. تم دمج هذه المنتجين والحصول على هذا العرض الرائع. اولا ال Bad Ass، وحش الضخامة العضليه، هذا المنتج الذي يحتوي على 60 غرام من البروتين، كمية جدا عاليه، اضافه الى 128 غرام من الكربوهيدرات، وتم دمج معه الكرياتين وكذلك 3000 ملغ من الجلوتامين. المنتج الثاني بالعرض منتج ال Bad Ass Creatine، الكرياتين اللي غني عن التعريف، اللي من خلاله راح نحصل على قوة ومطاوله واستمراريه اثناء التمرين، اضافه الى ذلك انتعاش للعضله من خلال السوائل اللي راح تدخل بداخل العضلة بفضل الكرياتين. اذا من خلال هذا العرض اللي قدمنا لكم اياه راح تحصل على زيادة بالكثافه العضلية والكتله العضلية وزيادة بالوزن، يعني الاشخاص اللي يحلمون يصعدوا لهم كيلوين 3، وزنكم راح يصعد وراح تصير عندكم كتلة عضلية اضافية. هذه المنتجات اللي امامكم ليس حكرا للرجال، وانما للرجال والنساء، وكذلك ليس حكرا للرياضيين بناء الاجسام، قوة البدنية والرياضات الاخرى. وعلي ما ادري ايش بيه سيد، استغفر الله العظيم يا سيد، ما اقدر كلمة الضحكة وعلي.